بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأكمل التسليم على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. أحباء المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير، وأهلا ومرحبا بكم مع حلقة جديدة من برنامجكم فاسألوا أهل الذكر. اسمحوا لي في بداية هذه الحلقة أن أرحب بضيفنا العزيز فضيلة العلامة الشيخ محمد أبو الهدى اليعقوبي من علماء بلاد الشام والمقيم في المغرب. أهلا ومرحبا سيدي. الله، بارك الله فيكم. كيف أنتم؟ الله بنعمة من الله وفضل. الحمد لله على سلامتكم. سلمكم الله. الله يحفظكم أنستم وشرفتم إن شاء الله. الله يحفظكم ويحفظ الأردن. آمين. أعزائي المشاهدين الكرام، رمضان شهر الصبر بامتياز. الصيام يحتاج إلى صبر، الطاعة تحتاج إلى صبر، البعد عن المعصية يحتاج إلى صبر، تحمل الناس يحتاج إلى صبر. كل هذه الأمور مطوية في هذا الشهر العظيم المبارك الذي يعلمنا الصبر، والذي يوصل الصبر بالنهاية إلى النصر. حول هذا الموضوع نتحدث مع سيدنا الشيخ، نقول كيف نستفيد من شهر رمضان في تحقيق معاني الصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فضيلة الدكتور حسان، الله يبارك بكم ويحفظكم. اسمح لي في بداية الحديث أن أحيي السادة المشاهدين الإخوة والأخوات جميعا، وأن أبارك للجميع بهذا الشهر المبارك، شهر رمضان، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا فيه جميعا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان، ويجعلنا فيه والجميع إن شاء الله ممن يسمعنا ويشاهدنا، وجميع المسلمين من عتقاء هذا الشهر من النار. آمين جاه المسلمين. أما بعد، أبدأ بحديث النبي عليه الصلاة والسلام. هو حديث من جوامع كلم المصطفى عليه الصلاة والسلام. البلاغة في اللغة العربية الإيجاز، والنبي عليه الصلاة والسلام جمع في كلمتين خلاصة هذا الشهر لما قال: الصوم نصف الصبر. وفي هذه رواية الترمذي، وفي رواية ابن ماجه: الصيام نصف الصبر. هذه خلاصة. الصبر لا شك من أهم المعاني، الأخلاق، من أهم الواجبات، من أهم الأسس التي تنبني عليها الطاعات والعبادات. قرن الله تبارك وتعالى في الكتاب العزيز ما بين الصبر والصلاة: واستعينوا بالصبر والصلاة. فانظر إلى أهمية الصبر، حيث جعله الله تبارك وتعالى قرينا للصلاة التي هي عماد الدين. فقول النبي عليه الصلاة والسلام: الصوم نصف الصبر، يشير إلى ما في الصيام من فوائد تتعلق بالتحقق بهذا الخلق العظيم، خلق الصبر. لا شك أن النبي عليه الصلاة والسلام بشمائله الحميدة وخصاله المجيدة كان خير من خلقه الله تبارك وتعالى. قال عز وجل: وإنك لعلى خلق عظيم. ومن جملة هذه الأخلاق التي تحقق بها المصطفى عليه الصلاة والسلام وفاق بها الخلق أجمعين ووصل فيها إلى الذروة: الصبر. لذلك تأهل النبي عليه الصلاة والسلام لأن يأتي بالبشارة للصابرين في قول الله تبارك وتعالى: وبشر الصابرين. نقرأ الآيات من البداية: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر. يعني الكلام وبشر يا أيها النبي، وبشر يا أيها الرسول. في بعض كتب التفسير تجد وبشر يا محمد، وهذا التقدير تقدير خلاف أسلوب الكتاب العزيز. جميل. لأن الله تبارك وتعالى لم يخاطب النبي عليه الصلاة والسلام في الكتاب العزيز يا محمد أبدا. جميل. وإنما يا أيها النبي، يا أيها الرسول. فالتقدير هنا وبشر يا أيها النبي الصابرين. لماذا؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام تأهل بمعاني الصبر لكي يحمل هذه البشارة. هذا التأهل، الوصول إلى ذروة هذا الخلق، كان من خلال ما لقيه النبي عليه الصلاة والسلام من أعدائه في مكة المكرمة خلال الدعوة، ما لقيه في المدينة المنورة
من جميع طبقات الناس غير المسلمين، ما لقيه من ألم وحزن لفقد أعز الناس لديه، فقد أمه وأبيه وفقد زوجه وفقد ولده وهكذا. نعم. فلذلك وصل النبي عليه الصلاة والسلام بحق إلى رتبة إمام الصابرين، فتأهل بأن يأتي بالبشارة للصابر: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. نعود إلى معاني الصيام في الصبر، ولنا عودة بإذن الله تبارك وتعالى إلى قول الله تبارك وتعالى: وبشر الصابرين إلى آخر هذه الآيات. لكن هنا الصوم نصف الصبر. في الصوم معاني جليلة جدا. الصوم مدرسة للأخلاق، مدرسة لضبط النفس. النبي عليه الصلاة والسلام يقول في حديث الصحيحين، يقول: فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يصخب، في رواية: وإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. هذا الحديث فيه إشارة إلى ضبط رد الفعل. جميل. نحن معظم المشكلات، الخلافات، الشجار بين الناس يأتي من رد فعل غير مدروس. بمعنى أن الإنسان يغلب عليه الغضب فيتكلم بكلام ثم بعد ذلك يندم. لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول في حق الصائم: فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. أحب أن أجلو ها هنا معنى دقيقا ربما لا يتنبه له كثير من الناس، وهو قول النبي عليه الصلاة والسلام: فليقل. رأينا بعض الناس إذا خاض في شجار مع أحد يجيبه يقول: اللهم إني صائم. نعم. اللهم إني صائم، فيزداد الشجار حدة. نعم. لأنه الآخر صائم. نعم. هذا كلام النبي عليه الصلاة والسلام هنا كلام دقيق في اللغة العربية، غاية الفصاحة والبلاغة. ما قال فليقل له إني صائم، وإنما قال فليقل أي في نفسه. المراد هنا أن يذكر نفسه بأنه صائم، أن يحدث نفسه سرا بينه وبين نفسه: أنا صائم. كيف يليق بي أن أغضب؟ كيف يليق بي أن أرد السباب؟ كيف يليق بي؟ هذا لا يليق أصلا في جميع الأحوال، فكيف وأنا متلبس بطاعة وعبادة لله تبارك وتعالى؟ هذا يذكر نفسه، بمعنى يصبر، الصبر على الأذى، الصبر على السباب، الصبر على الشجار، رفع الصوت، ما إلى ذلك مما يغضب الإنسان في حال الصيام، عليه أن يصبر. جميل. ويتحمل ذلك في سبيل ماذا؟ في سبيل أنه في طاعة لله عز وجل. الفرق ما بين الصلاة والصيام: الصلاة طاعة لله عز وجل لكن تستغرق دقائق معدودات، نعم. وفيها الإمساك عن كلام الناس، تفتتح بالتكبير وتختتم بالتسليم. لكن باعتبار أن الصيام عبادة تستغرق اليوم كله من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس، فلا بد للإنسان من مزاولة الأمور الدنيوية والحديث مع الناس ومتابعة كل ذلك، لكن بضوابط شرعية لا تخرج به عن حدود الأدب مع الله تبارك وتعالى والأدب مع خلق الله. نعم. طيب، ربما الصوم يخرج الإنسان عن طبيعته من حيث أنه يعتمد في نهاره على الأكل، الشرب، المنبهات إلى ما ذلك، طبيعة النوم تختلف في رمضان. كل هذا يجعل الإنسان متحفزا أكثر، ربما عدوانيا في بعض الأحيان، إنه خروج عن طبائعه وخروج عن عاداته وما اعتاده خلال السنة كاملة. كيف يوظف الصبر في ضبط هذه المشاعر؟ تماما. هذا امتناع عن الملذات ومعاناة الجوع والظمأ. المعنى أقرب المعاني إلى ذلك هو معاني التشبه بالملائكة. الله. لا يأكلون ولا يشربون ولا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. نعم. فإذا أنت الآن متشبه بالملائكة في الشطر الأول. جميل. لا تأكل ولا تشرب، فهل تستطيع أن تتحقق بالشطر الثاني: لا تعصي الله تعالى ما أمرك وتفعل كل ما أمرك الله تبارك وتعالى به؟ هذا شرف كبير، مجاهدة، فيه مجاهدة كبيرة، وأيضا فيه رتبة عالية جدا، أنك تتشبه بالملائكة ولو لوقت قصير، هو يوم أو شهر كامل تمتنع فيه عن الطعام والشراب والملذات من أجل التقرب إلى الله تبارك وتعالى، متشبها بالملائكة الذين لا شغل لهم إلا
طاعة الله تبارك وتعالى، يسبحون الليل والنهار لا يفترون. فكذلك الصائم يقف بين يدي الله عز وجل، يراقب الله عز وجل، ولو كان في المدرسة، ولو كان في المصنع، ولو كان في الوظيفة. هي عبادة، الدراسة عبادة، والعمل عبادة، وأبواب العبادات واسعة جدا، دينية ودنيوية. وهو في عبادة يتقرب إلى الله تبارك وتعالى بمجرد الملاحظة، المراقبة، حضور القلب مع الله عز وجل. طيب، أنواع الصبر، بما أننا نتحدث أنه رمضان وشهر الصبر بامتياز، ما هي أنواع الصبر وكيف نتعامل معها؟ النوع الأول من الصبر الذي ابتدأت في الحديث عنه هو الصبر على المصائب، الصبر على الشدائد، وهو قوله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. هذا الصبر على البلاء ربما أشهر أنواع الصبر، ويحتاج إليه المسلم في جميع الأحوال. والأنواع الأخرى من الصبر تعين الإنسان على تحمل هذه الشدائد والمصائب عند نزولها. الآن الصبر على البلاء هذا له قاعدة أو أصل، ينبغي أن يكون رد الفعل الأول. هذا يستنبط من حديث النبي عليه الصلاة والسلام في البخاري. مر النبي عليه الصلاة والسلام على امرأة تبكي عند قبر لها، فقال لها: يا أمة الله، في البقيع: يا أمة الله اتق الله واصبري. ولم تكن تعرف النبي عليه الصلاة والسلام أو لم تنظر إليه، فقالت: لم تصب بمثل ما أصبت به. فوصل أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام فقالوا: إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأسرعت إليه فأدركته في المسجد أو في بيته عليه الصلاة والسلام، فقالت: أصبر يا رسول الله. قال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. إنما الصبر عند الصدمة الأولى. ما معنى ذلك؟ نرجع إلى ضبط رد الفعل. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: إنما الصبر عند الصدمة الأولى، يعني أول ما يسمع الإنسان خبر المصيبة، أول ما يحل به البلاء أو تنزل به الشدة أو يخسر شيئا ما، ماذا يكون رد فعله؟ هل يقول: لماذا حدث هذا لي؟ أنا لا أستحق هذا. أو يقول: لما فعلت هذا؟ أو ينطلق إلى من آذاه بالسباب والشتيمة أو ما إلى ذلك. هذا رد فعل. ثم بعد ذلك يقول: إنا لله وإنا إليه راجعون. لا، نحن بدنا رد الفعل من البداية. من البداية يكون منضبطا بالأخلاق النبوية. هذا يعني أن نحن أمام إنسان له صلة بالله، حاضر القلب والذهن مع الله. نعود إلى هذه النقطة لكن بعد فاصل إعلاني قصير. أهلا ومرحبا بكم أعزائي المشاهدين الكرام، عدنا ثانية إليكم لنكمل حديثنا مع فضيلة الشيخ العلامة محمد أبو الهدى اليعقوبي من علماء الشام الشريف والمقيم في المغرب الشقيق. سيدي، كنا نتحدث إنما الصبر عند الصدمة الأولى، لكن لنكن واقعيين أكثر، أنه يحتاج إلى إنسان صاحب قلب متصل. إنسان قلبه غير متصل يصعب أن يتحمل عند الصدمة. صحيح. لذلك أقول العبادات مدارس، كل عبادة مدرسة كبيرة جدا تعلم الإنسان الصلة بالحق سبحانه وتعالى والصلة بالخلق. والصيام من ذلك أيضا. فأضرب لك مثالا فيما يتعلق بالصدمة الأولى والصدمة الثانية، أنه روي، الطبري ذكر في التفسير عن سيدنا علي رضي الله تعالى عنه، أن من ضرب كفه بفخذه عند سماع المصيبة فقد حبط ثواب صبره. الله. يعني سمع الإنسان نبأ المصيبة هكذا ما تكلم. الله. هذا رد فعل. هذا رد فعل كأنه يتضمن الاعتراض، الانتعاض، لماذا حدث هذا؟ رد الفعل الأول هدوء تام، إنا لله وإنا إليه راجعون، لله ما أخذ وله ما أعطى. سبه أحد، شتمه أحد، أذاه أحد، أنا أستحق أكثر من ذلك بسبب عصياني لله عز وجل. ينظر في نفسه، يحاسب نفسه ولا يحاسب الآخر. يعني طالب نفسك بإكرامك للناس ولا تطالب الناس بإكرامهم لك. بل اطلب من الحق سبحانه وتعالى ذلك. هذا من كلام الصالحين. فإذا في هذه الحال يبقى مطمئنا، حتى لو آذاه الناس يقول: هذا أذى،
أنا أستحق أكثر من ذلك، أنا عصيت الله عز وجل وغفلت عنه سبحانه وتعالى، أكلهم إلى الله عز وجل، وهكذا بهذا الطريق. هذا يبقى مطمئن القلب، لأن عداوة الناس لا يمكن أن تنقطع، نعم. والحساد لا يمكن أن يزولوا. نعم. كل ما ازدادت النعمة بالإنسان كل ما ازداد الحسد والحساد. فلذلك الإنسان يبقى في عذاب إذا كان بده ينظر والله فلان عدو لي وفلان يؤذيني وفلان افترى علي إلى آخر ذلك، يبقى في عذاب. طب ألا احنا تعتبر بدنا راحة نفسية. لا تعتبر أن هذا مثالية زائدة؟ بمعنى ربما يجيبك أحدهم يقول لك يا عمي أنا لست نبيا ولست رسولا، هذا واحد. الأمر الثاني يقول لك طيب أنا فلان شتمني، أنا قلت أستحق أكثر لأنني أنا عاصي لله، سيشتري، سأصبح سبة عند الجميع، الكل سيشتري علي، وهذا يعني أريد أن أدافع عن نفسي، العين بالعين والسن بالسن حتى لا يجرؤ أحد علي. شوف رب العالمين قال من معاني الإيمان إن الله يدافع عن الذين آمنوا. نعم. إذا دافعت أنت عن نفسك كأنك تقول للحق سبحانه وتعالى لست بحاجة، أنا لا أكتفي بدفاعك، أنا أريد أن أدافع عن نفسي بنفسي. يا سلام. عندك رب خالق أحكم الحاكمين، ملك الملوك سبحانه وتعالى، ولا تثقوا بما قال إن الله يدافع عن الذين آمنوا. نحن ننظر إلى ثواب جزيل، نحن ننظر هنا إلى، تسمح لي أن أتوسع قليلا في الصبر. النبي رب العالمين قال سبحانه وتعالى في الكتاب العزيز إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. هذا معنى ذلك لكل عمل كما قال العلماء ثواب محدود إلا الصبر. ويشبه ذلك أيضا الصيام كما قال النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الصوم لي، الصوم لي وأنا أجزي به. يقول الحق سبحانه وتعالى وأنا أجزي به، كل عبادة أو الحسنة بعشرة أمثالها إلى 700 ضعف، نص الحديث. يقول الله تبارك وتعالى إلا الصوم فأنا أجزي به، يعني ليس ثمة جزاء محدد أو مقدر، وإنما هذا عطاؤنا فمن أو أمسك بغير حساب، عطاء الحق سبحانه وتعالى للصابرين. فإذا نظر الإنسان في مثل هذا الثواب علم أن الله عز وجل رتب على العمل الذي يتطلب قوة، شجاعة، يتطلب مقدرة للضبط، يتطلب مجاهدة شديدة جدا. وهذا الشيء ممكن لكل إنسان. نحن نرى حكماء في الخلق الأمة فيها خير الحمد لله، ولم ينقطع هذا الخير. هناك أصحاب أخلاق ربانية محمدية، وهناك من الناس من يتخلق بالحلم، والحمد لله الخير موجود في الأمة، موجود. فنحن لماذا نأخذ بالأمثلة أو نقارن بالأمثلة السيئة؟ لا، الخير أكثر بكثير ولله الحمد. وأمة الإسلام الخير فيها لا ينقطع أبدا. فأنا أقول هذا عام، ليس فقط خاصا بالنبي عليه الصلاة والسلام، الصحابة والتابعون وآباؤنا وأجدادنا، ورأينا أجيالا من الناس يتحلون بهذه الأخلاق. وفي النهاية نرى أن الصابرين هم الذين يفوزون. ومن أمثال العرب من صبر ظفر فظفر. فلذلك من عفى عن عدوه الحقيقة عفى الله تبارك وتعالى عنه. ومن ضبط أخلاقه وجاهد نفسه كان مثالا وقدوة. إن أحبكم إلي وأقربكم مني مجالس يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا الموطؤون أكنافا الذين يألفون ويؤلفون كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. طيب سيدي، بما نتحدث عن الصبر، قبل أن نختم أود أن أسمع شيء عن الصبر في طلب العلم، الجلد في طلب العلم، المجاهدة في طلب العلم، وأنتم مثال على هذا. عندما كنت طالبا في دمشق كان فضيلة الشيخ يقرأ الصحيحين البخاري ومسلم من بعد صلاة التراويح إلى الفجر، وكنت أتعجب من هذه الهمة ولا أستطيعها ولا أقدر عليها. يعني كل هذا الوقت الطويل في الشتاء، يعني كنا ننهي صلاة التراويح مبكرا، فيجلس الشيخ ليقرأ الصحيحين من بعد التراويح إلى الفجر. جلد في طلب العلم وهمة عالية. نريد أن يعي طالب العلم من أمثالي كيف يكون صابرا في طلبه للعلم. هذا يدخل تحت النوع الثاني من أنواع الصبر الذي بدأنا الحديث عنه، وهو الصبر على الطاعات. والنوع الثالث الصبر عن المعاصي. فلذلك الصبر على الطاعات، الصبر على الصلاة، الصبر على الوضوء في الماء البارد في وقت الشتاء، الصبر على المشي إلى المسجد في البرد الشديد، الصبر على غض البصر عند أمام المحرمات. هذا باب واسع من أبواب الصبر. وكذلك الصبر عن الحرام، الصبر عن المعصية، مع أن فيها لذة أحيانا ظاهرة للإنسان يمنع نفسه من ذلك. لأن الصبر على طلب العلم من جد وجد.
الإنسان لا يمكن أن يصل إلى ما يريد، خصوصا طلب العلوم الشرعية، إلا بالصبر. وأنا هذه نصيحتي لكل طالب علم من العلوم الدنيوية، الطب، في الهندسة، في الرياضيات، في الأعمال، إدارة الأعمال والاقتصاد. الإنسان يحتاج في جميع أبواب طلب العلم إلى الصبر. الصبر على القراءة، القراءة مملة أحيانا تكون، يقرأ ينام الإنسان. يحتاج إلى الصبر على الجلوس أمام الأساتذة، وخصوصا في طلب العلوم الشرعية على الركب في المساجد يتلقى العلوم بالإسناد. من صبر ظفر، بالصبر تنال أعلى المراتب. جزاك الله خيرا وأحسن إليك فضيلة الشيخ العلامة محمد أبو الهدى اليعقوبي من علماء الشام الشريف. كما أشكركم أحباء المشاهدين الكرام على حسن المتابعة، إلى أن نلتقي بحلقة جديدة. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.